الموالي عن تطوير الأداء الإداري والقنصلي لخدمة المغاربة المقيمين بالخارج للسيدات والسادة المحترمين فريق الاشتراكي. تفضلوا السيد النائب. شكرا السيدة الرئيسة. السيد الوزير، التزمت الحكومة المغربية في تصريحها أمام البرلمان في سنة 2012 بتقوية الأداء العمومي خدمة لقضايا مغاربة العالم في بلدهم الأصلي وفي بلدان إقامتهم. فما هي الإجراءات التي قمتم بها السيد الوزير؟ وشكرا. تفضلوا السيد الوزير. شكرا. أولا سيرة الإجراءات التي قمت بها، الإجراءات اللي قامت بها بلادنا بصفة عامة، وكنا تبغيت نذكر بهذه المناسبة السيدة الرئيسة السيدة السادة المحترمين بخطاب الملكي السامي ديال 30 يوليوز والدينامية اللي خلقها الخطاب الملكي. وفي هذا المجال كلكم تتذكروا الحركية اللي وقعت مثلا على صعيد القنصليات بخصوص تأهيل العنصر البشري، بخصوص تأهيل البنيات، بخصوص البرامج التكوينية، كذلك تغيير ديال عدد من القناصرة اللي وصلت 31 قنصل وإلحاق 40 إطار جديد، كذلك فيما يخص تطوير الخدمات الإدارية وضمان انسيابيتها خدمة لمصالح المغاربة ديالنا داخل أرض الوطن وخارجه. كاين هناك كذلك واحد البوابة إلكترونية جديدة اللي دارت، هناك تنسيق مع عدد من الإدارات والمؤسسات العمومية قصد تطوير الخدمات عن بعد، كذلك كل ما يتعلق بالشباك الجديد الذي تم خلقه بعد الدورية ديال السيد الوزير الأول. هناك كذلك نمر بسرعة الآن في يعني التهيئات لاتفاقية التهميشية أو لابوستي، والتي بمقتضاها ستناط بالسلطة المحلية تحت إشراف الولاة العمال مهمة المصادقة على الوثائق الصادرة عن السلطة المغربية الموجهة للخارج، وسيمكن هذا الإجراء من تخفيف عبء كبير عن جاليتنا التي شكرا سيد الوزير. شكرا سيد الوزير. تفضلوا السيد النائب المحترم. السيد الوزير على هذا الجواب. أنا أود أن أقف عند تبسيط وأداة تسيير وتقوية هذا الأداء الحكومي في الجانب المرتبط بالتشريع. وهنا كنذكر بلي أن الفريق الاشتراكي تقدم ب11 مقترح قانون، بما فيه المقترح القانون المتعلق بتمثيل مغاربة العالم داخل مجلس النواب، وذلك بخلق دوائر انتخابية في بلدان إقامتهم. وللأسف الشديد أن الحكومة ما تعاملتش إيجابيا مع هذا المقترح. وفي هذا الجانب المتعلق بتصويت المغاربة العالم كنذكركم السيد الوزير على أن هذيك الوكالات فيها واحد المشاكل كبيرة. أولا ما كاينش مكاتب القرب، ثانيا ما كاينش ديمومة خارج أوقات العمل، ثانيا هذيك الرسوم نتاع الوكالات. ونعطيك نموذج في إسبانيا كيخلصوا. شكرا السيد النائب المحترم.